بكان غنيت واستسلمت عيوني بكان غنيت واستسلمت عيوني بكان والهم في داخل فادي مكبره وان طلبت قلبي يا قلبي من يبكي ولا واحد نفر يتخبره ما ادري هبل ولا تغير في الزمن ولا يبوني موت موتت انت راه يا هاجسي وينك مغيب لك زمن وينك ما عدلك شوف يا ابن العنبره زعلان ولا في زمانك تمتحن ولا تمسخر في زمان المسخره انا معك وانت من الدنيا من جبت القلم جبت الورق والمسطره جبت القواطر حملوها من شحن 20 دبابه وعشر مدرعه والباقي قدها معنا في اليمن قدها ما حتى مضاد الطائره جاوب عليه قال الصغير مشتحن سافر وخلى الدهن وسط المعصره ويقول شبوه خربوها بالفتان من حجر لا محي الطريق المعبره والشيخ بو ساهر استولى اليمن عنده 12000 جندي عشره ويقول بحط المحالي على الوثن بحمي بلادي من طويل الحنجره يكفي من الصدمات يكفيني حزنت الحين بقفل الباب المقبره هذا الرجل مو هو من اصحاب الفتن هذا الرجل يلي يتحشو من وراه وقف ما حتى على قهوه وبن لو كنت ناوي على الوطن بتزقره وانت محارب روح حارب في عدن خلك من الهدره وكثر القرقره والسر اللي بيني وبينك يندفع لا يسمع حاسد وتالي ينشره وتقول هاجسنا دخل وسط المدن حط البخور الخام وسط المقطره والعفو لا شي زاد جوالك هرن ونش نقص بيجيك عبر العنبره قلنا هلا دي جا من الغبه يطن جاني نصيف الليل حامل دفتره ويقول بوقف معك طول الزمن توقف معي وانا حياتي مكدره لا جات مرجانه ولا لولا لجن ولا العدو كل ما قهرني بقهره باقي مثل النوب على المجنايح بنضيف في راسه وشيفي منحره والختم بصلي على سيد البشر صلوا على محمد عدد مدد كره